متأكد من عنده انه هذا راح يكون افخم تصميم لساعة ذكية ممكن يمر عليك بالفترة الاخيرة. راح تقدر تلبسها بالمناسبات وكذلك باوقات الرياضة. واني اعتذر لان ممكن تحتار بين هذا اللون او هذا اللون الاسود الفخم. الوان الشاشة جدا جميلة، والسرعة مال ال touch مثل ما تشوفوا جدا سريع. هذه الساعة راح تحتوي على تقنيات متطورة بتطبيقات الصحة. شوفوا حتى الحساسات شغالة عندك، راح تقيس لك معدل ضربات القلب على مدار ال 24 ساعة، كذلك ضغط الدم، نسبة الأكسجين بالدم، ومعدل جودة النوم. من الميزات المهمة اللي موجودة بهذه الساعة هو البطارية العملاقة اللي راح تدوم عندك من يوم إلى 3 أيام. من خلالها راح تقدر ترد على المكالمات، وراح تقدر تتصل بالأرقام اللي تريدها، وراح توصلك عليها جميع الإشعارات الخاصة بالتطبيقات والرسائل، واللي راح تقدر تقراها من خلال الساعة. المودات الرياضية اللي موجودة بيها كلش هواية، مثل السباحة والجري والمشي إلى آخره. شوف الحساسات شلون تشتغل. أكيد راح تحتوي على العديد من الخلفيات، وتقدر تخلي حتى صورتك خلفية. مرحبا سيري. أهلا، ما الذي يمكنني عمله من أجلك؟ ومثل ما شفت، راح تقدر تسولف ويا المساعد الصوتي الخاص بجهازك وتسأله عن أي شيء تريد. ساعة Green Lion الجديدة بضمان مدة سنة كاملة.